السلام عليكم. هذا الفيديو اللي قلبهم يشك، دائما قلبه يشك، هذا فلان هيك، هذا هيك، هذا يحكي عليه، هذا هيك مسوي، هاي عندها شيء، هذا ما عنده شيء، هذا كذا. اسم من اسماء الله الحسنى الجليل او يا جليل، يوميا الصبح تكرره 73 مرة، شرط تهدي ثوابه لسيدتي فاطمة الزهراء بنية نقاء القلب. خلي ايدك اليمنى على قلبك، شوف الله سبحانه وتعالى شلون راح يخليك مرتاح نفسيا. واهم شيء لا تنسون والدي بخالص دعاكم. السلام عليكم ورحمة الله.